وهوني كيما تشوفوا حتى ميثود روبون دونك الانديكاتور il est rouge. pourtant هوني سؤال يقول قايل هاوكا بوزيتيف ماهوش نيجاتيف كيما هاذوما، وهذا النيجاتيف دونك لو pourcentage il est en rouge. mais لهنا كيما فسرت لكم كل ما يطلع تود روبون كل ما هو كونسيديري حاجة ماهيش بوزيتيف. دونك لهنا كان 42.34% en 2018، دونك ديما نرجعوا لي دات اللي نقارنوا فيهم. ولا دونك 43%، دونك كطلوع هذاك الصغير نتاع 1.57% يعتبر نيجاتيف، دونك سي بوركوا تو معناه يظهر بالاحمر لهنا. دونك هوني الكومباريزون تصير بيان سور à tous les niveaux، donc les langues etc. tout ce qui est des chiffres في l'utilisateur. donc تشوفوا لهنا فما les variations. donc الانديكاتور الجاي اللي حبيت نقول لكم عليه هو الموبيل. دونك لهنا يعطيك الفولي هذا يعطيك لي زاباري اللي مستعملين باش لي زوتيليزاتور يدخلوا جوستومون لي سيت ويب. وهوني هذا انديكاتور مهم على الاخر خاطر يخول كونه يقول لك معناها اسكو فما اوبتيميزاسيون نيفو دو بي سي. الموبيل باغ اكزومبل لازمنا دي باج بلوز ادابتي، دي باج ريسبونسيف اللي يكونوا معناها اكثر انكادري، ويكون الباج دونك اوضح للناس اللي كونسلتيو باغ اكزومبل سور موبيل. دونك لهنا نحيو الكومباريزون جوست باش نشوفوا بوضوح اكثر الانديكاتور اللي يهمونا لهنا. دونك هوني عندنا تروا كاتيجوري داباري، عندنا الديسكتوب موبيل والتابلت. ديسكتوب اللي هو بيان سور تو سكي بي سي بيرو معناها بلغة أخرى. وهون يعطيك لي شيفر اللي قلنا قبيل اللي هما لي ميتريك، يعطيهم لك لهنا في الكاز هذايا وبار كاتيجوري par rapport. donc l'acquisition comportement conversion. donc لهنا كيما تشوفوا يعطيك الكلاسمون. دونك هوني الفلاش هذا يقول لك راني باش نعطيك باور ديكروسون، معناها باش نبدا بالكبير شوي بشوي نهبط الاقل فالور. دونك كيما تشوفوا الديسكتوب 66%. جينيرالمون ديسكتوب الاكثريه يكون الاول فيو النومبر نتاع لي زوتيليزاتور، مي سي با توجور فري. نجم فما دي سيت اللي نجم الموبيل يكون هو ماجوريتير. مي هوني الملاحظه اللي très importante كونه 30% c'est quand même quelque chose de significatif. donc لهنا لازم نعطيو considération كبيرة للموبيل en tant que appareil اللي يزورونا بها العباد. donc هوني لازم سيت ويب على الموبيل يكون اوبتيميزي بالنسبة للاباري هذي. مي هوني صحيح ديسكتوب هو عندنا لو بلو غرو نومبر d'utilisateurs، مي فما دي ميتريك اخرين اللي يزيدوا يوريونا شكون فينالمون لاباري اللي مربح اكثر. دونك هوني باش تشوف انا واللي مربح اكثر تشوف او نيفو دي كونفرسيون. دونك هوني يقول القائل بالعين المجردة نقولوا لي ديسكتوب هو لو غانيون، دونك هو اللي يجيب لنا في اكثر عباد. مي فينالمون c'est pas toujours vrai. donc لازمنا نشوفوا les trois métriques هذوما، surtout taux de conversion du e-commerce. لهنا ال taux de conversion du e-commerce هو surtout اللي يحكي على المبيعات تاع لي برودوي. تبدا فما shopping معناها سيت ويب يبيع لي برودوي. دونك هوني نحب نشوف انا كلاسمون شكون الاول بالضبط. دونك ننزل على الميتريك هذيك كيما تشوفوا لهنا. دونك الاولاني 0.74%. نرجع اللي هو التابلت. دونك لهنا تبدلت الحكاية، ما عادش الموبيل اللي هو معناه عنده تو كونفرسيون عالية كهو. من الأول في بالنا ديسكتوب، معناه شفنا ليزيتيليزاتور قلنا سورمون ديسكتوب هو المربح أكثر. مي فينالمون كي نجيو نشوفو عندنا تو كونفرسيون معناها قداش يجيب من كونفرسيون بارابور لي فيزيتور اللي عنده. donc toujours on se base على le nombre d'utilisateurs وعلى les achats اللي يصيروا. هذاك هو donc toute conversion. وهوني زاد نجمو نشوفو بالشيفر دافير شنيا لاباغي اللي يجيب لي اكثر شيفر دافير فيهم. donc لهنا نزيدو ننزلو على الميتريك في هبطنا لوردر كالعادة شي اوكي. donc لهنا عندنا الاولاني بالكل هوني هو الموبيل.
دونك هوني تبدل التحكي صحيح تو كونفرسيون أكثر حاجة هي عند التابلت مي شيفر دافير بارابور للموبيل هي أعلى واحدة بعد الديسكتوب ومن بعد التابلت. دونك هوني سي تري امبورطون كونه ما نشوفوش جوست لي زوتيليزاتور ولا لي سيسيون انسي دو سويت، نشوفو سورتو à quel niveau c'est profitable معناها هذيك الاباري قداش جاب لنا مرابيح في الشيء هذا الكل. دونك هذه كانت بارابور للموبيل. نجمو نشوفو زادا دوتر دوني باغ اكزومبل دوني ديموغرافيك. دونك هوني ديما فما الفيو دونسومبل هي تريزومي كل شيء، وعندنا دوتر رابور اللي هما بلو ديتايي لهنا، مي الفيو دونسومبل هي اللي تعطينا معناها غروسو مودو شنو هي اللي صاير بالضبط. دونك هوني كيما تشوفوا هوني يعطيك لي زوتيليزاتور. دونك 33.7% female وهوني 66.3 دونك des hommes. وهوني لاج يعني يعطيك الريبارتيسيون. وهذا الكل زاد يعاون المانجر كونه كي ياخو الاناليز ولا الرابور من عند الاناليست ينجم ياخو اون ديسيزيون اكليري، يشوف انا لي زوتيليزاتور نتاعي مثلا majoritairement des hommes، هاو كيفاش نجم نادبتي الكونتوني نتاعي في السيكسيون homme وكيفاش نجم نادبتي باغ اكزومبل سيكسيون femme. peut-être كي نزيد نعمل مثلا دي كامباني ماركتينغ sur les réseaux sociaux على جوجل ادز باغ اكزومبل، على d'autres canaux Pinterest par exemple اللي هو très populaire auprès des femmes، نجم peut-être نكبر البروبورسيون تاع les visiteurs femelles. دونك لهنا لاج زادا سي تري امبورطون، ماهوش كيما باش تسيبلي 18 à 24 ans اللي ولاو peut-être avec d'autres réseaux sociaux كيما مثلا سناب شات et autres، كيما باش تسيبلي 25 34 كيما les plus âgés. دونك لهنا نشوفوا اللي أكثر بروبورسيون فيها دي زوتيليزاتور هما 25 à 34 ans. دونك هوني حتى في الميساج في الكوميونيكاسيون سي تري امبورطون باش كونه يدوا être adapté للشريحة هذيا نتاع العباد. دونك هوني ديما عندنا ستاتستيك نجمو نبدلو دونك سيسيون durée moyenne des sessions fréquentation des sites لهنا. دونك هذا الكل باش نحاولو نشوفوه اون ديتاي في لي بروشان توتوريال، باش كيكا ما نطولوش في لي توتوريال باش الفايدة تحصل. وشاك فوا on va s'attaquer à un rapport et le décortiquer. Surtout نشوفو le plus important parce que chaque rapport il contient beaucoup d'informations. Je ما نكثروش non plus donc le flux des informations. دونك هذه هي توتوريال تاع اليوم. J'espère اللي حصلت الفائدة، وabonnez-vous donc على الشين يوتيوب وعلى الباج فيسبوك. Donc merci beaucoup et à la prochaine fois.